السلام عليكم. اليوم غنشرح لكم درس مهم وعليه النقاط بزاف في الامتحان الوطني، les amortissements. بكل بساطه، les amortissements او الاستهلاك هو انخفاض القيمة ديال الممتلكات ديال الشركة اللي كنسميوهم les immobilisations. هذا الانخفاض اللي تيكون بسبب الاستعمال، الوقت، التطورات التقنية او التقادم. les amortissements عندهم ثلاثة الادوار: دور قانوني كيصلح القيمة ديال الممتلكات، دور اقتصادي كيوزع la valeur ديال l'immobilisation على سنوات، ودور مالي كيعاون في تجديد les immobilisations باش الشركة ديما تبقى كتبان neuve. L'amortissement كتخلينا نعرفوا القيمة الحالية ديال l'immobilisation في la comptabilité، وفيها جوج ديال les modes de calcul: le mode linéaire ولا constant و le mode dégressif. كمثال بسيط، الا كنا واخدين شي immobilisation القيمة ديالها 50000 درهم و l'amortissement ديالها غتكون على واحد المدة زمنية ديال 5 السنوات، هذيك 50000 درهم نقسموها على 5 السنوات، شحال تعطينا بطال كل عام؟ خليكم معنا، مازال غنوريك ال méthode de calcul exacte باش تخرج الامتحان بطريقة سريعه.